أب تجري دحر خنات بحدقان توكتن تتوقستن لعلى 300 سبات كم زموتو تحبيرو بيت صحفة سلام من تان تجري بأتو جيتاتشو ردان زغربة كسيفة قتلت نتيجو أمريكا أب يمن بزفت أمتو تدقاقامي متقعت نفرتي شدوشة سبات تقاتلهم عسرت عمشد معاصلهم إيران مس أمريكا وقن مقدام دلوتو مخانا قليزا يوكرين مس روسيا تسليفهم كواق اوازز أنحو كلتا تشايناوين وتهدرات كم زمارخت قليزا أب ريبابليك دومونيكا نحسي كلب ليتاو تليت بمفراسو 9 سبات مويتهم ربع تشعته ميازيه عم دخل التشحن عسران حموشان زينات حزنا غريبنا لنا كبرات تعزبتنا كتكاتتلو بهبرنا الدم أبي تجري دحر كنات بحدقانة توكتن تتوقستن 359 سبات كم زموتو تحبيرو أبي تجري سمم سلام بريتوريا كابز فرة من دحر بطرف كنات نتوكتن تتوقستن 359 سبات وتم كم زسانون قالوا حادش حنش دشميتن سوسان 4 سبات كم زقصلون تكال داق مهنتاتن لمعتن رادو أفريتو أتي تكال نزي زغلات هغراو معالت جنزابه حدقانة توكتن تتوقستن مغنيات بمقبر وحسمت أي كابزي جمر أب تحت الزبلتي ما بصغرب أوان أب كتما مغلا أفلط أنا معباي أب استسالته مدرخيو أب تمدرخ حلافي تكال معتن داق مهنتاتن رادوج أنفر تقرأي أتو تصفاي قبر مريم أب زهبو مغلتي أب استفلاليك وابتات تقرأي زي تفنجرنا توكتن بمباتاتن فاحيلو بمهلاو هزبي نقص على حدقات غالي مهلاو غليتو أتحباباري موقاد نتوكتي كولونيل تصفاي أبرها بقديو أب تقرأي مسنن توكتن تتوقستن استأساسر حدقاتات معالتاوية قاطمو كم زلو بمغلات اتتكال مس مشارختي أكلات بمتحبار ب 29 وردتات سرحتي ممكن نتوكتن قالوت نتفتاتن يسالت مهلا وحبيرو اتي زقبرو زلو صعرقن بسنك حترات مولانا تقروني عنقف كم زلو طايسو نكابيني سكرتاريات داق محوية تقراي وكيلو عبت مدرخ ملأختي زحلفة آتو نوغوس مامو نتوكتن تتوقستن اب متاي ولدو كابزس عبو موتن سنكلنا نمكلخال زت أمتا مصنعتي كايد كم زلو أفليتو بنتوكتن تتوقستن قصتو كابز خيلو حدقاتات نمدحان حبرتسب لعل تنقاق كبر دمات حساسيبو زغون حدقا بزقات ملقوان ناب قربا من محدار وي ناب ناصا مسمرات هتص رديت محبار كم زقبا ابت مدرخ تغليصو بيت صحفت سلامن ጸጥታን ትግራይ በአቶ ጌታቸው ረዳን ዝቀረበ ክስ ፈተናቅትለት ነፂጉ ቤት ጽሕፈት ሰላምን ጸጥታን ትግራይ እቲ ብፕሬዝደንት ጊዜያዊ መምሕዳር ትግራይ ነበር አቶ ጌታቸው ረዳ ዝቀረበ ክስ ፈተናቅትለት መሰረት ዘይብሉ ጥራይ ዘይኮነ ኮነ ተባሂሉ ዝተማሃዘ ተቐነ እዩ ብምባል ከም ዝነፀጎ ቢቢሲ ሓቢሩ ኣብ ትግራይ ድሕሪ ዘጋጠመ ወጥሪ ኣብ አዲስ አበባ ዝርከብ አቶ ጌታቸው የኤምዲ ምስ ዝተባሃለ ቻነል ኣብ ዘካየደ ቃለ መሕተት ዳርጋ ምስ ፈተነ ቅትለት ዝመሳሰል ሓደጋ ኣጓኒፍዎ መንባሩ ምግላፁ ዝከር እዩ ብዛዕባ እዚ መልሲ ዝሃበ ቤት ጽሕፈት ሰላምን ጸጥታን ትግራይ ኣብ ከባቢ ማዕርፎ ነፈርቲ ሓልዋን ተፍትሽን ከም ዝነበረ ብምግላጽ ንኣቶ ጌታቸው ንመሓዝ ኮነ ንምቕታል ዝኾነ ይኹን ዓይነት መበገሲ ከም ዘይነበረን ክህሉ ከም ዘይክእልን ቢቢሲ ኣረጋጊጹ ኣቶ ጌታቸው ኣብ ሓደ መፈተሺ ነውጣ ሓደ ዕጡቕ ዓጊቱ ምስ ፈነወ ሓደ ኣዛዚ ኮር ብፓትሮል ዝዓይነታ መኪና ከም ዝተኸተሎ ድሒሩ ግን ፖሊስ ፌደራል ከም ዝተኸላኸለሉ ሓቢሩ ነይሩ ቤት ጽሕፈት ሰላምን ድሕነትን ትግራይ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ኣብ ጥቓ እታ ማዕርፎ ነፈርቲ ዝነበረት ናይ ጸጥታ ህላዊ ኣካል ስሩዕ ስርሒታት ሕጊ ናይ ምኽባር ወፍረን ብምዃኑ ንጌታቸው ንምእሳር ወይ ንምቕታል ዝኾነ ውጥን ይኹን ድራኸ ከም ዘይነበሮ ብምግላጽ ነቲ ዝቐረበ ክሲ ፈተና ቅትለት ብትሪ ዝነጽግ ምላሽ ሂቡ የግዳስ እቲ አቶ ጌታቸው ክቀትለኒ ስዒቡን ዝበሎ ኣብቲ ከባቢ ዝመርሕ ዝነበረ ኣዛዚ ሰራዊት ንሓደ ካብ ዓጀብቲ አቶ ጌታቸው ረኺቡ ኣከላቢቶም ኹም ድዮም ኢሉ ከም ዝሓተቶን ፍጹም ምክልባት ከም ዘይነበረ ከም ዘረጋገጸሉን ስሞም ክገልጹ ዘይደለዩ ሓለፍቲ ናይቲ ቤት ጽሕፈት ኣነጺሮም እቲ ቤት ጽሕፈት አቶ ጌታቸው ንዘቐረቦ ዝተወሰኑ ኣዘዝቲ ካብ ብፍርሒ ተበጊሶም ኣብ ገዝኦም ተዓጽዮም ኣምሊጡን ናይሎም ንዝበለውን ኣብ መሓወር ጸጥታ ናይቲ ክልል ዝተሳተፉ ውልቀ ሰባት ንምጽላም ዝተጠቕመሉ ናይ ሓሶት ትረኻ ብምባል ነጺግዎ እቲ بأتو ጌታቸው ዝቀረበ ካብ ፈተነ ቅትለት ኣምሊጠ ዝብል ኣባህላ ምስቲ ሽዑ ካብ ኣኼባ ዝኽሪ ሃፀይ ዮሃንስ ተላዒሉ መበጋሱን መገሽኡ ግልጽ ኮይኑ ዝረአ መንባሩን ዝጋጨ ምዃኑ ድማ ኣመልኪቱ ኣብ መወዳእታ ከዓ ካብ ሕጊ ናይ ምኽባር ወፍሪ ወፃኢ ንኣቶ ጌታቸው ይኹን ንኻልኦት ኣብ ወረዳታትን ዞባታትን ኣብ ስራሕ ዝጸንሑን ድሓር ሃዲሞም ዝወፁን ሰባት ንምእሳር ሓሳብን መደብን ከም ዘይነበረ ቤት ጽሕፈት ሰላምን ጸጥታን ትግራይ ኣረጋጊጹ ይኹን እምበር እቲ ሓለፍቲ ጊዜያዊ መምሕዳር ካብ ቤት ጽሕፈቶም እናውፀን ማሕተም ደገም በዶክተር ደብረጽዮን ንዝምራሕ ክንፍ ህወሓት ዘረክብ ዝነበረ ዕጡቕ ኣብ ዓዲ ጉደም ካብ ብህዝቢ ድሕሪ ዝገጠሞ ተቃውሞ ኣብ ልዕሊ ብርክት ዝበሉ ሰባት መጥቃዕቲ ከም ዝፈጸመን ብዙሓት ከም ዝተኣሰሩን ጸብጸባት ይሕብሩ
ኣሜሪካ ብየመን ብዝፈጸመቶ ተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ነፈርቲ 6 ሰባት ተቐቲሎም 15 ድማ ቆሲሎም። ኣሜሪካ ብ8 ሚያዝያ ምሸት ኣብ ከባቢ ወደባዊት ከተማ ሑደይዳ ብዝፈጸመቶ ተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ነፈርቲ ብውሕዱ 6 የመናውያን ክሞቱ እንከሎ 15 ካልኦት ድማ ከም ዝቆሰሉ ብውሕዲ ትመሓደር ቲቪ ኣልመሲራ ሓቢራ። ኣሜሪካ ብትእዛዝ ፕሬዚደንት ትራምፕ ኣንጻር ሕቲ ብ15 መጋቢት ብሓድሽ መልክዕ ዝተዋሃደ መጥቃዕቲ ካብ እትጅምር ክሳብ ሕጂ 79 ሰባት ከም ዝተቐትሉ ሕቲ ዝዘርግሖ ሓበሬታ يملكت أب سمين كابتا حوتي تقاطع روازو لرئيس ختمة صنعاء بتركب من محدار عمرانون أمريكا مسارحيتا تليكومينيكيشن علامات جبرمت قعد خمسة زايدت حوتي الرقاقيزو وايت هاوس كاب 15 مقابيت جميرو قبل على حوتي بزجمر وتهدرا وصرحت درو لعلي كل التميت متقعد تتكايدم هلاو تقليزو أمريكا تمالي شمون تميازيات رايب لعلي دجنات حيلتات حوتي لعلي 5 متقعدتات نفرت 5 كايدت تقليزو إيران مس أمريكا وجئنا مقطام دلوت مخانا قليزا عزازي إسلاماوي حلوة ثورة إيران تمالي شمون تميازيا بزهابو مغلطي إيران نخينا دلوت مخانا أويجو أتعزازي أب مغلطي نخل مداوي كنا دلواتنا نا أمريكان مشارختان موقع عين فرحانينا كاب مقلاس دما حانت إنجهون تخون دحريتين ملاسينا كبلج أريحو إذا مغلط أزي أمونغو أمريكان إيران وتهدرا ورنا وسخا بزغادلو زل أواني توهيب زلو أمريكا كاب إيران أستاد 3600 كيلومتر ريحو قاب زركب ديوغا غارشي أستبعال مدبرا بومباتات نفرتوغ كمزاق عزتنا بهنداو كيانوسن كأيح بحرن مرخب تعنت نفرتوغ تاسفر كمزلان دمز أمريكا أب ناي تليجرام channel واسفيرو إيران بوغن أسراوي تابلو على تنقاقات يحتلا حيل أير إسلاماوي حلوة ثورة إيران نسرحيتات متقعتن تقرا متقعتن كدالو ممرحتو وهيبولو ميسايلات إيرانون نوق دلوات كوينو مهلاومي زغلت زلو عزازي إسلاماوي حلوة ثورة إيران أبز حلفة سمون بمخنيات عيد أبز محلالو ملختي أمريكا أمستيات دويلو أمني كم زدربي الناسب مخانا مفلات أقداسيو أمريكا أمني انت دربياتلنا نتدويلات اللو زلا أمستيات كنصبرو إنا كبل تنقعو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب إن إيران دحر مفررحو إيرانون كم زيت عقس مس قلتت قدماي منيستر إسرائيل بنجامين نتانياهو بزعبات قداي مس ترامب نمن مخخر قدم حيدات معلتاتنا بأمريكا كم زقاشي يحبر إيران نزخواني يخون وتهدراو سوقمتي كتبو تخيل ملاشا وأمريكان إسرائيل انترايس تحصر كم زي كون يقداس إن عباي بريطانياون علامة كم زقبر قليت أيام يوكرين مس روسيا تسليفهم كواق واز أن حقلت تشايناوين وتهدرات كم زمارخت قليزا حيلتات يوكرين عم مبرقاوي زوبا دونيتسك مس سراويت روسيا تسليفهم زواقو زنبرو كلتا تشايناوين وتهدرات كم زمارخت بريزيدنت فولوديمير زيلنسكي قليزو زيلنسكي بشمونت ميازيا بزهابو مغلصي مس سراويت روسيا تسليفهم زواقو زلو وتهدرات تشاينا بركز بالأوطري كلهم كم زخيل نتقال سلي هاجر بمتقاس قليزو منستر قدات وصاي يوكرين أندري سيبها بهاجرو زواقو زلو وتهدرات تشاينا نمرقصي سلام تشاينا أب ملكت حتى زأتون بيجين كم أبال بايتو تقطع حبرات هاجراز اللي تأمنت زدخ من مخانو بمغلط أب كيف زلو الأخ تشاينا مبرهي كهبلو تتصويع كم زلو أفليتو زيغاتا تشاينا أب وق أنصار حيلتات يوكرين مستافهم بتري نخوننا دمايلو تشاينا نو روسيا بحيل سبت دقف كم زلا كاب يوكرين كسي كقرب حجين مجمرتا غزيو بيجين بتخون روسيا زاقيت ذهبوا أملاش يلن اتم استمارخو كلتا زيغاتا تشاينا بزقوان زي أب تحت مقوطار أقلقلوت تا يوكرين كم زلون أبل علي أمر مراي كايد كم زلون تفليتو أفنيا منستر قدات وصا أمريكا تامي بروس نتفتامه زسكف كتبل قليصاتون أب ريبابليك دومونيكا نحس كلب ليتاو تلهيت بمفراسو 9 سبات مويتم أب ريبابليك دومونيكا جيت سيت أبستبها لوري كلاب ليتاو تلهيت نحسي بمفراسو فلوطاتو القصبات زركبوهم 9 سبات كم زموتن 255 كالوت كم زغسلون أهجروين مع كنازينا أقالحن أبتعلت بدمصاويت مارينغو روبي بيرز نايلتاو سعسعيت مدبي سلاسل منبارو كابتم قدات كلتا تتصاوتي ميجر ليج بيسبول نبر كم زركبو من تحبريتا أرديو أتي تراجيدي أبزقات أمل أوان بيتشرز نبر أوكتافيو دوتيلن أوتفيلدر توني بلانكون أبت نايت كلاب نيروم دوتيل أب ميجر ليج بيسبول كابشحن شعتم 9 شعتن كساب كل تشحن 10 سلسة نابز أنحلو نعسرت سلسة استفلاليا غانتات وكيلو تتعويتو أبال نايت أب كل تشحن 10 حدا ناب وورلد سيريس تعوتت غانتا سينت لويس كاردينالس من باردوما
ተፈሊጡ ኣብ መጀመርታ ዶቴል ካብቲ ፍርስራስ ከም ዝደሓነ እኳ እንተተሓበረ ድሒሩ ግን ናብ ሆስፒታል እናተጓዓዘን ከሎ ከም ዝዓረፈ ተፈሊጡ ኣብ ሜጀር ሊግ ቤዝቦል 9 ዓመታት ዝተፃወተ ብላንኮ ድሕሪኡ ን8 ዓመታት ኣብ ጃፓን ተፃዊቱ እዩ ኣመሓዳሪት ግዝኣት ሞንተ ክሪስቲ ኔልሲ ክሩዝ እውን በቲ ሓደጋ ከም ዝሞተት ምንጭታት መንግስቲ ኣረጋጊጾም ኣብቲ ዝካየድ ዘሎ ጻዕርታት ምድላይን ምድሓንን ልዕሊ 370 ኣባላት ህፁፅ ረድኤት ይሳተፉ ኣለዉ እቲ ክለብ ለይታዊ ትርኢት ክሕዞ ዝግብኦ 700 ሰባት እኳ እንተነበረ ኣስታት 1000 ሰባት ሒዙ ምንባሩ ዳይረክተር ማእከል ስርሒታት ህፁፅ ሓገዝ ጆኣን ማኑዌል ሜንደዝ ገሊጹ ክቡራት ተዓዘብትና ዜናታትና ዛዚምና ሰላም